كاين توزيعات بحال هكا، مثلا كديري التمر، شوية البخور ومسك الطهارة وما زمزم، ما زمزم كتعطيو هذا. جاكم الناس بحال هكا مثلا كتعطوهم ما زمزم في هاد الكويسات. وكاين هاد التوزيعات مثلا بحال هكا، كديروا سجادات الا عندكم سجادات كتكتبوا عليهم السميات، كلشي اللي بغيتو السميات ديال واحد، شوية ديال التمر وسواء مسك بحال هكا. كاين مسك الطهارة بالنسبة للنساء ومسك الكعبة. المهم نتوما غتفرقوا البخور بحال هاد الطريقة اللي بغيتو، يا اما تفرقوا البخور والتمر وسمو وما زمزم. المهم بطبيعة الحال ما زمزم شوي شوي ديروا على حساب باش نبارك وصافي. بالنسبة لهاد السجادات زينات داير فيهم واحد سورة الكهف، قرآن فيه سورة الكهف كامل تقريبا، مجموعة من سورة الكهف، مجموعة الألوان ديال هاد النوع ديال السجادات. وتكتبوا السمية ديال الناس اللي نتوما بغيتو تهدي لهم هدايا. شوفوا على حساب باش تفرقوا، ماشي ديروا كلشي كيف كيف. ممكن ديروا هاد النوع الا جبتو مثلا السجادات، وديروا النوع الثاني ديال التوزيع ديال مثلا التسبيح في دوك الكيس اللي غادي تشوفوا دابا من عندي معايا من هون شوي، تسبيح ومسك وشوية ديال التمر وما زمزم. ممكن ديروا بحال هاد ال paquet اللي كتكون مجموعة فيها بحال هكا هاد المسك والتسبيح والتمر وشوية البخور. ممكن بلاصة التسبيح كاينه هذيك السبحة الالكترونية، ممكن ديروا بحال هاد الاكياس اللي قلت لكم راهم كيتباعوا عند هذوك اللي كيبيعوا داكشي ديال الحلويات. ديروا المسك سواء داك ديال الصابونه ولا تقطعوه يا اما طراف، ما ديروش كامل. ممكن ديروا بحال هكا هاد الطربوش دير فيه الهدية، يعني مجموعة افكار باش ديروا سميتو الهدايا ديالكم. ممكن ديروا بحال هكا بحال هذا مسك الطهارة مع التمر مع البخور، وتحطوا مع ماء زمزم بحال هكا. ممكن ديروا كذلك هذه نفس الطريقة الاولى اللي قلت لكم، تحطوا معها ماء زمزم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.